ليه لهلا ما تجوزت؟ حدا بيجيب الهم لحاله؟ هلا الجواز هم عمي؟ لك مو هم، هم و60 هم. ايه شوف ابي بيفوت ضحكته شبر وبيطلع ضحكته فتر وشايفنا مو مصدق. يي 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 يا عمي رشاد، والله لما بيشوفنا مبسوطين الدنيا كلها بتضحك له. الله يخلي له اياكم عمي، انا هيك مرتاح.